بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. معكم أخوكم عبد الناصر أحمد نعمل شروحات الخرسانة والطوب. أتمنى أنكم تزورونا على اليوتيوب، بأنك أنت تكتب في محرك البحث في اليوتيوب أو في محرك البحث في جوجل تكتب أبو سلمى لعمل شروحات الخرسانة والتربة، وإن شاء الله هتنزل لك كل حاجة إحنا عملناها. وأرجو من حضراتكم التعليق، ونتمنى من ربنا سبحانه وتعالى إن إحنا بنعمل دوت إن شاء الله يوصل رضاكم، وأشكركم لمتابعتنا إن شاء الله. المرة دي إن شاء الله هنعمل الاختبار اللي هو الاختبار الضغط الأسمنت اللي هو مقاس 5x5 اللي هو ده. هاتوا كده، هاتوا بالمكعب ده اللي هو المكعبات 5x5. المرة اللي فاتت عملنا مرة على 7x7 اللي هو النظام البريطاني، ومرة ثانية عملنا على النظام اللي هو الألماني اللي هو مكعبات اللي هو تكسير على هذا اللي هو 4x4 وده النظام البريطاني اللي هو 7x7. عشان اعمل ده اللي هو كومبريسيف النظام اللي هو الامريكي ده هحتاج حاجات معينه هو محددها لي. قال لي هتستعمل كميه ميه اللي هي 242. لو الاسمنت اللي هو الاسمنت البورتلاند العادي كله ايا كان مسماه هنستعمل ووتر سيمنتريشن بوينت 4.8. ده بالنسبه من وزن الاسمنت. لو اسمنت فيه هواء محبوس هنستعمل ووتر سيمنتريشن بوينت 4.6. هتلاقي كميه الميه في بوينت 4.85 عامله 242 مللي، ممكن نحسبها. كميه الرمله وزن الرمله هتبقى 1375 جرام، وده رمل قياسي مش مقاس واحد. هنكتب وباقي شغال النسب على كل منقول ايه هو والكميه والطول في الاخر، والرمله دي بيوصل لها ازاي، يعني يحضرها ازاي وبيجهزها ازاي. بالاضافه لعده الاسمنت اللي هو هيشتغل بيها اللي هي التوليد الجديد بيحاول يحافظ على حرارتها قبل ما يشتغل وتكون الوزن في 500 جرام. اذا عندي الثلاث مكونات اللي هيكونوا في الاخر العده الاسمنت. كميه الاسمنت كميه الخلطه دي لما اجي احطها في المكسر بتاعي هتديني ما يعادل بالظبط 6 مكعبات 5x5. اذا النسب فيها هتختلف لو انا هشتغل مكعبات عددها 9 علشان ناخد بالنا من الوزنه والووتر سيمتريشن بتاع الاسمنت. انا هشتغل اسمنت اللي هو العادي، عشان كده هشتغل على وزنه ميه 242. واحنا معانا الراجل هيعمل الفيديو وهو بيعمل عملي، لكن هو يعمل عملي هقول برضه الطريقه نفس طريقه الخلط دي هي نفس طريقه الخلط بتاعت مواصفه الداله. طريقه العينه ديت اتكلمت عليها المواصفه الامريكيه ASTM رقمها C109. عشان بس ما نتوهش واحنا شغالين هنلاقي الرمله اتكلمت عليها STM C778 يعني STM C778. طيب بالنسبه لطريقه الخلط اتكلمت عليها المواصفه الامريكيه STM C305. يبقى في الموصف في الاختبار ده هستعمل 3 مواصفات STM C109 وSTM C778 وSTM 305. دول الثلاث مواصفات اللي انا هطبقها عشان تبقى موافقه. وهنعمل فيديو مع بعض وهنشوف الاختبار ازاي بدايه من طريقه خلطه لحتى حساباته ووصول النتيجه بتاعته. احنا معانا زميلنا دلوقتي هيبتدي يورينا يعمل الاختبار ازاي. اولا هيبتدي يجهز كل الماتيريال بتاعه وهيوزن وزن الاسمنت اللي هي 500 جرام. يحاول يبقى حريص في الوزن، هو طبعا بيديله زاد او ناقص 5 جرام. ووزنة الميه زي ما قلنا هتبقى 242 اللي هي ما تعادل بوينت 4.85. ادي الوزنه 242. وطبعا الحاجه الثالثه المهمه هي الرمله اللي هو هيشتغل بيها. طيب احنا قلنا في المقدمه ان هو هيشتغل اسمنت ورمل والميه العاديه، لكن الرمل دوت هل له تدرج؟ له تدرج. اتكلمت عليه المواصفه STM على الجريديشن بتاع الرمل. اتكلمت عليه المواصفه اللي هي رقم 778. هنشوف المواصفه اللي هي 778 ونشوف الجزئيه بتاعه الرمل. ادي المواصفه اللي هي
778 اهيت قدامنا، وادي كمان يعني هي مش ورقه دي بس، لا احنا جايبين المواصفه كامله. ادي الهيد بتاعها اهو بيتكلم اهو STM-C 778 بيقول ستاندرد سبيسيفيكيشن فور ستاندرد ساند. ده بيتكلم على الرمل اللي هو صالح ان احنا نعمل له جريديشن معين او درج معين. ادي التدرج بتاع الرمل. الرمل ده عشان اسهل الموضوع كويس لتجهيز الرمل، فاحنا عملناها على ورقه وورد، وادي ورقه الوورد معانا اهيت، ممكن برضو نشوفها. ادي اهي قدرنا نطلعها. هاخد فيها جزء صغير بتاع كام ثانيه كده اهوت. هو هنا جريديشن بريسنت باسنج سيد، يعني لما هو ياخد وردة الرمل اللي هي 1375 جرام، لو انت خدت الوزنه ديت وعملت لها تدرج على المناخل اللي هو محددها، اللي هو منخل رقم، ومفروض ان كل راجل معمل لازم لو هيشتغل، لو مشروع هو شغال فيه بنظام STM لازم يحفظ النسب ديت، لان هو هيستعملها على طول. ده لو شغال STM هيشتغل بدايه من منخل 118 اللي هو رقمه 16، وحتى منخل 150 اللي هو رقمه 100. هو هنا حدد اوزان وبتيجي من النسب بتاعه كل منخل. هو قال هنا ان منخل 118، خد بالك من كلمه باسنج دي اللي هي مار عشان ناخد بالنا من دي، يعني معنى كده ان الرقم ده هو اللي هيمر من المنخل. يعني لو احنا جبنا الوزنه ديت وحطيناها على منخل 118 هتديني زيرو محجوز، يعني صفر. معنى كده ان الريتين يعني عليها مفيش، يعني كله هيمر من المنخل. دي حاجه. نيجي ناخد 850 ميكرون او بوينت 850 اللي هو رقمه 20، بيقول لك لما تيجي تعمل لها سيف تكون نسبه ما بين 85 ل 100%. يعني هل الرمل لو عدت كلها منخل 850 يعني ادتني زيرو محجوز، هل معنى كده ان الرمله كويسه؟ على كلامه هو. لكن الراجل بتاع المعمل بيبقى ناصح شويه، يقول لك لما تكون النسبه ما بين 85 ل 100%، طب ما ناخد المتوسط واقول مثلا 90، بحيث يبقى ايه الليميت بتاعه لما يجي يعمل لها السيف تديله مثلا يعني 87 88 89 90 برضه في الليميت، وهكذا. وفي الاخر يجمع النسب ديت، ولما يجي يعملها بالسيف هيطلع في الاخر تديله الوزنه اللي هي 1375. انا بحاول اوضحها على قد ما اقدر، لان الراجل بتاع المعمل لازم يكون حافظ النسب دي، حافظها زي اسمه بالظبط. لان ممكن الاستشاري او المدير المسؤول بيتابع شغله يقول له طب ايه عرفني ان الرمله بتاعتك جت ربع صح؟ هات وزن 1375 واعملها. لكن في ناس بتوع معمل ناصحين شويه. ناصح ازاي؟ ان هو بيجيب كل مقاس ويسيبه لوحده، يعني يجيب محجوز 850 ويشيله في صينيه او في مكان او بطرمان يحفظ فيه الرمله دي، ومنخل 600 كذلك يحفظه في مكان لوحده، ومنخل 800 في مكان لوحده، وده و300 لوحده، و150 لوحده. لما يجي يشتغل ياخد من كل منخل وزنه معينه، بحيث لو اي حد جه وعايز يعمل سيف هيطلع نفس النسبه. ده عشان احنا هنتكلم على يعني الاختبار ده هنطبقه باستعمال 3 مواصفات، كل مواصفه بدون الثانيه. يعني ككومبريسيف بصفه عامه قال لي هتستعمل المواصفه اللي هي رقمها سي 109 اهو. بيقول لي ايه؟ كومبريسيف سترينث اوف هيدروليك سيمنت مورتر يوزنج، هستعمل مكعبات كيوب اهي 50 في 50 مللي عشان الامور تبقى واضحه. يبقى انا بطبق المواصفه رقم 109 سي، وناخد بالنا من الفرق ما بين كلمه سي اللي هي ديت وكلمه دي كل ما هو خاص بالتربه، والسي كل ما هو خاص بالاسمنت والاجريجيت في الخرسانات. هنا هنجيب حاجه هنا هو بتتكلم اللي هو ايه، هنا بيتكلم على وصف الجهاز اللي هنشتغل بيه، احنا شفناه قبل كده في يعني الميكسر والحاجات ديت. وهنا هيوصفوا لي برضو اهو، بيوصف لي، ودي هنجي لها في وقتها عمليه تعبئه المكعبات. احنا كده نبتدي نكمل الشغل بتاعنا العادي مع زميلنا. هنا الراجل بيجهز كل حاجته اهو، بيجهز المولد بتاعه اللي هو زي ما احنا قلنا المكعب ده 5 سم في 5 سم في العمق بتاعه من جوه 5 سم، مكعب ستاندر.
بيجهز قبل ما يبتدي يشتغل، بيجهز المولد بتاعه بعد ما يجهز الاوزان، ويحاول يحافظ على رطوبه المكان اللي هي ما تقلش عن 50، ودرجه الحراره برضو يحافظ عليها اللي هي 23 زائد او ناقص 2، يعني من 21 لغايه 25 اهي. بص لما هنشوف حراره اهي ما شاء الله، يعني جايه في الليل بالظبط، وادي الرطوبه 51. وطبعا الساعه عشان بيظبط عليها الوقت لما بيجي يفك العينات ويختبر، لان هو له وقت معين لما يجي يختبر المكعب، وله وقت معين لما يجي يفك المكعب من المولد بتاعه. كده الراجل جاهز كل حاجته واطمن، جاهز السبوت بتاعه والمكسر بتاعه شغال. اول طريقه، اول حاجه يعملها لما يجي يشتغل، هيحط كميه الميه اللي هو وزنها وهي 242 مللي. ويا ريت نقرا اللي على الشاشه علشان لو كان الصوت مش واضح يقدر يقرا اللي على الشاشه ويشوف اللي احنا قلناه في بدايه الفيديو، هل هو اللي الراجل بيطبقه ولا لا، لان ديت تعتبر طريقه ستاندر. حط الميه، بعد ما حط الميه في المكسر بيبتدي يضيف الاسمنت ويخلط لمده 30 ثانيه على السرعه البطيئه. وتاخد بالك من نظام الخلط اللي انا هقوله دلوقتي والراجل هيطبقه يعتبر نفس طريقه الخلط اللي احنا استعملناها في المواصفه اللي هي الاوروبيه اللي هي رقمها 196 بارت 1. اقول تاني، حط الميه الاول، بعد كده يضيف الاسمنت، بعد ما بيضيف الاسمنت يبتدي يخلط الميه والاسمنت لوحدهم لمده 30 ثانيه. بعد ما خلط 30 ثانيه هيبتدي يضيف الرمل ببطء اهو. بص لو تاخد بالك وصلت دقيقه، يبتدي يضيف الرمل ببطء خلال 30 ثانيه برضو على السرعه البطيئه. خلصت دقيقه يبتدي يشغل المكسر على السرعه المتوسطه او السرعه الاعلى منها لمده 30 ثانيه تاني. يبقى كده الاجمالي الزمن الخلط بتاعه وصل لدقيقه ونص. وبعد كده يعمل ايه؟ قال لك هيقف دقيقه ونص، يعني هيقف 90 ثانيه تاني لغايه ما يوصل للدقيقه الثالثه. في بدايه ال 15 ثانيه الاولانيه من ال 90 ثانيه الثانيه هيبتدي ينزل اي حاجه لازقه في جناب المكسر ويسقطها تحت في المكسر من تحت خالص. بعد ما خلص ال 90 ثانيه يبتدي يشغل المكسر على السرعه السريعه لمده دقيقه. يبقى اجمالي الخلط كده 4 دقائق. بعد ما نقف هنا شويه ثواني عشان الراجل دلوقتي هيدمج ولازم نشوف الدمج هيتم ازاي. طب الدمج ده ايه اللي اتكلم عليه؟ نرجع تاني للمواصفه بتاعتنا اللي هي 109 وبيتكلم ادي المواصفه رقم 109. الراجل قال لي هنا لما تيجي تخلط هناخد بالنا هنا راسم لي شكل المولد، ودي برضو الراجل بتاع المعمل لازم يكون واخد باله من طريقه الخلط دي، تعبئه القالب ده. هيجي يعبي القالب هيعبيه على طبقتين، وهو القالب كله احنا قلنا ارتفاعه 5 سم، معنى كده ان كل طبقه هتبقى 2 سم ونص. طب هيدمجها ازاي؟ هيدمجها بالاتجاه ده بعمود الدمج المخصص. هيبتدي يعد 1 2 3 4 يجي على الجنب القصاد منه في الاتجاه المقابل اللي هو دمجه، العكس يكمل اللفه اكنه بيعمل دايره 5 6 و7 8. يبقى كده ايه 8 دمكات. هيسكت على كده؟ لا، هيبتدي بقى هو بدا من هنا، المره الثانيه هيبتدي من هنا اهو، بدا العكس اهو. ناخد بالنا من اللفه 1 2 3 4 5 6 7 8. معنى كده انه وابتدي بعد ما خلص ديت يبتدي يعمل الطبقه الثانيه بنفس الطريقه اهو. الراجل بيقول اهو واضحه الامور اهي، ودي بتتكلم عليها المواصفه رقم 109. وكمان بالمناسبه الصفحه رقمها 4 اهي. وطيب الخلطه الراجل عملها دي هتكفيه قد ايه؟ يعني الخلطه اللي هو الراجل عملها ديت هتكفيه تعمل 6 قوالب 5 في 5 بالشكل ده، ال6 قوالب دولت. طب نفترض في حته برضه مهمه جدا، يعني دي واحد برضه مهندس عزيز علمها لنا. طيب لو انت عملت مكعبات 6 مكعبات لان الخلطه الواحده تعمل 6 مكعبات، طب نفترض دي الاستشاري قال لك اعمل لي خلطه 9 مكعبات. هيبتدي اي واحد فني هيستنصح ويعمل نفسه ناصح ويقول لك ايه؟ معنى كده ان ال 500 جرام بتوع الاسمنت دولت يعبوا 6، معنى كده نص ال 500 يبقى 250 جرام، يبقى الاجمالي 750 جرام اسمنت. انا هقول له لا كده غلط. ليه؟ لان هي متحدده هنا في المواصفه بتاعتها، وهو وشرحها لنا وقال لو انت فين هي؟ فين؟
اهي بيقول لو انت هتعمل 6 مكعبات هتوزن 500 جرام اسمنت، وتوزن 1375 جرام رمله، وهتوزن 242 جرام ميه في حاله الاسمنت البورتلاند العادي اللي هو الووتر سيمنت ريشيو 0.48. طب لو انت هتعمل 9 مكعبات هيستنصح ويعمل نص ال6. لا، قال لك لو 500 هتوزن 740 جرام ميه، ولو 1375 هتوزن 2035، وال242 تبقى 369. لو انت حسبت ده ما يجيش نص ده. طب الرقم ده اتغير ليه؟ ده ان شاء الله هنتكلم فيه في حلقه، لان بيخش معانا حسابات ثانيه جدا، هي السبيسيفيك جرافيتي بتاعه الاسمنت والامتصاص بتاع الميه، لان الميه عارفين لما بتيجي تشرب بتسيب ما يعادل وزنها هواء. فهي هنوضحها ان شاء الله في حلقه لوحدها ليه الراجل كتب في المواصفه ديت غير الوزن لما اشتغل 9 مكعبات انها تتخلط مره واحده. دي برضو جزئيه مهمه جدا، وانا بشكر المهندس اللي هو علمها لنا، ومهندس اسمه المهندس يحيى مشكورا. ادي المواصفه اللي هي رقم 109. نرجع للراجل زميلنا تاني اللي هو هيعبي بنفس الطريقه اللي احنا وضحناها وقلنا التعبئه ازاي. دي اول طبقه اهو، شو الراجل بيعد ازاي؟ نعد معاه اهو، بيعد واللي قصاد منها ما شاء الله اهو. شوف لف عمود الدم كده، عمود الدم كده طبعا ايه خشبه معينه مش مصه للميه، وبتبقى بوصه في نص بوصه برضه. والقالب الثاني نفس الوضع وبنفس الطريقه اهو. احنا برضه اللي حتى صورنا اهو، بص حركه ايد الراجل عمل يبتدي يعمل الطبقه الثانيه وهيدمجها بنفس الطريقه، عشان ده هيأثر على كثافه المكعب. يعني ده ما ينفعش اشتغل ولا نظام امباكت زي النظام الاوروبي ولا نظام هاز زي النظام البريطاني. بقى خلص القالب بتاعه في التعبئه اللي احنا وضحناه على قد ما نقدر، يبتدي يسوي القالب بتاعه. بعد ما سواه ايه اللي يعمله الراجل بقى بعد كده؟ عفوا، هيبتدي طبعا هيغطيه باي حاجه تمنع نفاذيه الميه اللي هي جوه المونه الاسمنتيه، بكيس بلاستيك، بحاجه جلد، ايا كان الشيء اللي هو هيغطيه بيه. فهو الراجل هنا ما شاء الله بيستعمل الواح زجاجيه ويبتدي يغطيها على القالب ويسيبه لمده 24 ساعه، ويجي في نفس الوقت في اليوم الثاني يبتدي يفك القالب. هو الراجل دلوقتي هيورينا اهو بيفك القالب المولد دوت، ونشوف شكل الشغل بتاعه عامل ايه. عفوا. يبتدي يفك المولد اللي هو عباه بالطريقه اللي احنا قلنا عليها واتكلمت عليها المواصفه رقم 109. ما شاء الله عليه، راجل حريص اول. طبعا شكل القالب ما حدش يتخض، لان ممكن شكل القالب يتغير. يعني المهم يديني في الاخر المقاس الصافي للقالب الاسمنتي اللي هو ده يبقى 5 سم في 5 سم. يعني لو الواحد يشتغل في اي معمل ولقى شكل المولد مختلف ما يقلقش، عادي خالص. ادي شكل القالب اهو، المولد بعد المكعب بعد ما طلع. راجل حريص اهو ما شاء الله عليه، بيحاول يبقى سلاب الفك علشان ما يحصلش اي تبخر من الميه اللي في الاسمنت. احنا عارفين ان الاسمنت بيشتغل من خلال الميه المتوقفه. ادي اهو شكل القوالب اهي، خلص الراجل فك. طيب يعمل ايه بعد كده؟ هيبتدي يسجل عليه البيانات، او الراجل اللي قال البطاقه بتاعته يسجل كل بياناته على العينه. فدي كانت عينه احنا عاملينها انترنال علشان نعمل عليها الحلقه بتاعتنا، فكتب عليها انترنال الراجل اهو. بعد ما خلص الداتا بتاعته كتبها على المكعب، هيبتدي يحفظه في ميه المعالجه. واحنا قلنا ميه المعالجه تبقى ميه شرب، ميه نظيفه، مش اي ميه ملح ولا ميه مش كويسه، فميه شرب عاديه، ويكون بيحاول يحافظ على نظافتها. هو حتى حطه في ما شاء الله في مكان امين قوي. طيب عدى فتره المعالجه بتاعتها، هيبتدي يطلع المكعبات ويختبرها على العمر اللي هو مطلوب ليها. في اسمنت بتكسر على يومين، وفي على 24 ساعه، وفي على 7 ايام، وفي على 21 يوم، وفي على 28 يوم. لكن النظام هنا تقريبا شغال عنده يومين و28 يوم. احنا هنا هنطبق الاختبار دوت على عمر 28 يوم، واحنا عارفين النتيجه بتساوي
الحبل الناتج عندك من مكنه التكسير على المساحه يديني اللود. هو هنا الراجل بيوزن المكعب علشان يحسب الكثافه بتاعته ما شاء الله. يعني اول واحده كانت 315 جرام ما شاء الله، الثانيه 310 علامه 7، يعني الراجل اللي عبى المكعب ده يعني الراجل ما شاء الله راجل شاطر وفاهم في شغله. ده معنى كده ان الايد في قدامك واحده شوف، والثالثه 316. يعني تخيل انت مكعب وعامل 310 ومكعب 315 ومكعب 316، يعني كده بص ادي الاوزان اللي الراجل سجلها اهيت، وبعد كده هيحسب الكثافه. واحنا عارفين ان الكثافه بتساوي الوزن على الحجم. يعني هجيب حجم المكعب اللي هو 5 في 5 في 5 ويقسم عليها الوزن بتاع المكعب. نيجي بقى لمرحله التكسير، ودي مهمه جدا عشان يوصل للنتيجه بتاعه المكعب. هيبتدي يحمل، طبعا بيسنطر المكعب ولازم المكعب يكون مستنطر صح، ويبتدي يحمل ويسجل الداتا بتاعته. طيب نشوف الراجل بيكسر ايه وبيعمل ايه. ادي اول مكعب نشوف مع بعض، جايب مثلا 120 كيلو نيوتن. 120 كيلو نيوتن. طبعا الرقم ده انا هقسمه على مساحه المكعب اللي هي 5 في 5 اللي هي على 25 او على 2.5 لو انت شغال بالميجا باسكال. وادي القطعه الثانيه برضه بيسنطرها، وهو بيحط حشو من فوق من تحت بس الحشو ده يكون حديد، ما ينفعش احط اي حشو لان كده كده المكعب طالع معايا السطح السيريس بتاعه كويس او السطح ناعم مفيش اي مشكله. بيسنطرها، هو الراجل شكله فاهم من شغله، بيحط المكعب ويسنطره ويبتدي يحمل. الثاني عامل 113 و6 ما شاء الله ارقام حلوه. والثالث برضو ما شاء الله جايب 117 و4 من 10 يعني، وبرضو بيسجل النتائج عنده في الشيت، ويبتدي يوقع عملية الحسابات بتاعتها ويشوف هل هو حقق الهدف من الاختبار ولا لا. واشكركم لحسن متابعتكم، وكان معكم اخوكم عبد الناصر احمد بربري لعمل شروحات خاصه مع التربه، واتمنى ان اكون وفقت، وارجو منكم التعليق. ما تنسوش متابعتنا على اليوتيوب وعلى صفحتنا في الفيسبوك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.